قانون جديد حيديروه في فرنسا، يكون عندك فقط ال passeport الفرنسي، حتى ولو كان تكون عايش خارج فرنسا تخلص les impôts. وهذا في الوقت الحالي راهم يدرسوه، un amendement دارتو la commission des finances هنا في فرنسا، وقال لك باللي كل واحد عنده passeport فرنسي، حتى ولو كان يكون عايش à l'étranger، نطاكسيوه على اساس انه هو عنده ال passeport الفرنسي. و les conditions وشنو؟ تكون عايش على الاقل، ولا انت عايشه على الاقل 3 سنوات هنا في فرنسا، في هذه ال10 سنين الاخيرة تولي تخلص les impôts. يعني عندك des sociétés خارج فرنسا ولا des entreprises خارج فرنسا، تولي تخلص les impôts فقط لانه عندك passeport الفرنسي. وهذه كاينه في الولايات المتحدة الامريكيه، يعني كي تكون عندك passeport تاع الولايات المتحدة الامريكية تخلص les impôts للولايات المتحدة الامريكية. نهضر لكم عليها في فيديو قادمه، لكن لازم تعرفوا باللي فرنسا راهي مكلاسيا رقم 1 في الدول اللي طاكسي بزاف les citoyens تاعها.